ሰላም ፍትዋትን ክብራንን አመላ ዓለም ትርከው ነሻናደ ቤተሰብ ከመይ ትኾኑ ኩሉ ሰላም እግዚአብሔር ይመስገን በወገነይ ሰላም የንስኻትኩም ወን በብዛለኹምዎ ሰላምኩም ብዝሕ ተረፍ ክለለይ በዓልቲ ሙሉ ተስፋያ እንኳዕ ድማ ናብ ቻናለይ በሰላም መዛኹም ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮና ዝኸውን ከዓ ከም ትልሙድ ዋጋ ወርቂ يحزلكم بس إذا هو جاورك كعشرة أربعة كارات جميلنا كعشرة أربعة كارات زلوا وسيخرج أني سنزل لو ما عندي على تسوني جولاي شدشته ويكعان سنة عشرين شعتن إيز خون زلا سكعبي دفت أمانة خدك تاتلو بآخرة عدل مشان على حدش تسخنكم سبسكرايب نبرز خنكم كعا لايك شر بمقدار نهتا برتاتني بتحت النايلا لايك شر نتقر لي كابل بنا مسكن كيا سنة يزانحي سنة يمكتتاب عسي زلفي سيسية يفسحلو عشاكيرو عسي زلفي عوترنو محدور خيبو المتاكرو عسي زلفي سيسية يفسحلو عشاكيرو عسي زلفي سناي مخيرو تبوط غجي وحلف كيرو كبرت حواتي تمريسنا ترخينا لنا لو ما عندي على تسوني حدش علاقة إن حيزنا مزينا زرنينا سوني سخون يكون عينة علاقة ويوسخ ويأنس بتزلون يتزحل فسومنات حد عينة علاقة أي مزنيو لو ما عندي سوني كوينسي سنة 20 شعات نكعة جولاي شدشتا إذا خون زلوا بعد 10 أربعة نقدمنا بعد 10 أربعة بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقع نحن تقرأون وركي بناي أمريكا دولار بسبعة شومنتن نتويس عن شومنتن سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا كنزة كعة بعشرة خط شحن 350 قرشن كشيت وعيل له سلزي حافشاوي أبز سمنزين لعلي 4 دولار وسخ أرئنا نيوم مالتيو أزيل نريو بعل 15 كارات يكون 15 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقع نحن تقرأ مركي بناي أمريكا دولار بثمانين سلسلة نتبي 9 سنتيم دولار كشيء كله بناي إثيوبيا جنزك عام بعشرة سلسلة شحن 420 إن تشهد وحيد زلوا مالتيو أزيل نريو بعل 16 كارات 16 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقع نحن تقرأ ورقي بناي أمريكا دولار بثمانين شعتن نتبي 44 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا كنزك عام بعشرة 14 بتشا كشيت وحيل له مالتي كبرات حواتي 16 كارات حزن أبنس كميتي تيز أكل ورق بيك تيز أكل برسنت ورقي سرحت لكمني لعلي 6% ورقي زحازو خينو 4% لما كالوت عينة معادنات حاويسكا زسرح عينة كاراتيو مالتيو أزيلنا نريو بعل 17 كارات يكون 17 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقع نحن تقرام ورقي بناي أمريكا دولار ب9 16 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزة كعة ب14 شحن ب14 شحن شعتنيتن 56 نيو كشيت وعيل زلا أزيلنا نريو 10 شومنت كارات يكون بعد 10 شومنت كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقع نحن تقرام ورقي بناي أمريكا دولار ب9 نتبي 82 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزة كعة ب15 شحن شومنتنيتن 21 قرش نيو كشيت وعيل زلا أزيلنا نريو بعل 19 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز أواقع نحن تقرأ ورقي بناي أمريكا دولار
ب104.7 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعا ب10,637 قرشنيو كشيت وحيد زلو مالتيو كاتيلنا نريو بعال 10 كارات يكون بعال 10 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز واقع لحنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب110.3 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعا ب10,710 قرشني كشيت وحيد زلو بعال 10 كارات انتهي زأكل ناي ورق نزهنا لو تلكمني كم 80% لعلي 80% بورق كسرح خلو 10% دما كالوت عينت معدنات حاويسهم زرحوا عينت ورقيو إذ نقرأكم زلخو واقع ورقي نايت ورقي ترى جنزب كينو تورقي ناب ديزاين زي تغيره أيو مالتي تورقي ناب ديزاين غيركا أيركا ناي سرحتنا ناي زخريني فات ني حد نقر وسيكا نخسرح دما أم ناي جلسك خون كليكا أبدأ دكانات خون كلهم نسلما نايكلام لحاسيوم وساخ قور اليوم زي واقعتين نايتها ورقي ترى جنزب اتورقي نامن معين ديزاين زي تغيرات ترى ورقي مالتيو أتيلنا نريو بعل 21 كارات يكون 21 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوج واقع نحنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب110.8 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعا ب10,620 كشيت وعيله 21 كارات كميتي انت يزأكل ورقي زحزيت لكمني لعلي 8 ورقي نزلنا ذلو خيل 13 كارنت دما 13% دما كالوت عينت معدلات حاويس كاسرحيو سلازي زي دارقا مبزحتو بورقي يسرح زلو مالتي نبتعم قوندو انكاران تفلات انتن تفتاونتن زلو عينت ورقيو مالتيو أتيلنا نريو بعال 22 كارات يكون 22 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوج واقع نحن سجران ورقي بناي أمريكا دولار ب120.4 سنتيم كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعام ب10,330 كشيت وعيل زلو مالتيو اسكاب حزز عنا يوم عينت كارات ورقي نزته فلالي عينت مجايزي نزته فلالي عينت كراهم تزخرو عينت مجايز ورقتاتنا كرز نحنا حزن نريد ما ني مجايزي زي مكرو كل ما ني انفستمنت تحن زوازو عينت كارات ورقينا كرئي مالتيو بعد 23 كارات نهاري 23 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوج واقع نحن سجران ورقي بناي أمريكا دولار ب127.07 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعام ب10,998 كشيت وعيل زلو مالتي ولو معنتي على تسوني جولاي جدشتا وكعا سنة 29 أتيلنا نريو أموداتا بعل حدا وقعيت ويكعا بعل 24 كارات يكون بعل 24 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوج واقع نحن سجران ورقي بناي أمريكا دولار ب130.9 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعام ب21 قرشنيو كشيات وعيل زلو سلازي كبرات حواتي حافش هاوي كرئو كلنا حزبون ورقي بتعمل كباري بحالن جن كافت زنابر عراقا بحضارينا يو نشتن وسخارين يو نعملت بعد 10 كارات ترينا تزتحتا ب7 نيرو حدث 10 كوين يو ناي $4 وسخارينا نيو مالتيو سلازي ورقي حزبون كي وسخان مجزاء يو እንግዲህ ሌላው ማንተ ለተሶኒ ዝነበረ ዋጋ ወርቂ ከምዚ መስል ነይሩ ታይ ሓሳብ ሪእቶን የኩም ንስኻትኩም ከ ንዝል ከዓኒ ሓሳብ ሪእቶኹም ኣብ ኮሜንት ጻሓፉ ለይ ማለት ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረይ ቪድዮ እዚኣ ትመስል ነይራ እስካዕ ቪድዮ ፍጻመ ንስተኸታተልኩም ካብ ልብና መስገን ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ድማ ይትረስዑ ክብራት ኣሕዋተይ ብጣዕሚ ንፈትወኩም እናኽብረኩምን ሰሰናዮ ባይ ባይ عسي زلفي سيسيلي يفسحالو عشاكيرو عسي زلفي عوترندو مهدور خيبو المتاكدو عسي زلفي سيسيلي يفسحالو عشاكيرو عسي زلفي سناي مخيرو تبوط غجي وحلف كيرو